الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إنني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. أمة الإسلام والقرآن، من المشاهد أن هذه الأرض ملئت ظلما وطغيانا، فسادا وعصيانا، فإن الله سبحانه وتعالى يملأها عدلا وإحسانا، فإنه لا يجليها لوقتها إلا هو، وهو على كل شيء قدير. واعلموا أن خير بقاع الأرض المساجد، فإنها بيوت الله في الأرض. المساجد مهابط الأنوار، المساجد منازل الرحمة، المساجد ملتقى ملائكة الرحمن وعباده الصالحين. قال تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المساجد لذكر الله وقراءة القرآن الكريم. يقول صاحب التفسير الكبير الإمام الرازي رحمه الله: إن المقصود الأعظم من بناء المساجد إقامة الصلوات الخمس مع الجماعة، رضا لله ومجرد تقوية لدين الله سبحانه. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. فيا له من بشرى من كان قلبه معلقا بالمسجد، فيا له من بشرى من كان قلبه معلقا بالمسجد إذا خرج منه حتى يعود إليه، يعني خرج بنفسه وترك قلبه في المسجد حتى يكون مع أهله وأولاده وأي شغله إلى أن يأتي المسجد مرة أخرى. فإن الحضور فيها من فتح أبواب الرحمة، حيث ندعو الله عز وجل عند ذلك بقولنا: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، كما ندعوه سبحانه عند الخروج بقولنا: اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك. إخوتي الشباب، أنا أخاطبكم ونفسي أولا: تعالوا نعاهد بيننا لله في الله أن نقيم الصلوات الخمس مع الجماعة في المساجد، بخصوصية الفجر، كما ينادينا منادي الله في وقته بقوله: الصلاة خير من النوم. اعلموا أن أهل الفجر فئة موفقة، وجوههم مسفرة، ضاحكة مستبشرة، حياتهم مشرقة، أوقاتهم مباركة. فإن كنا فيهم فلله الحمد والمنة وبالله التوفيق، وإن لم نكن منهم فإلى الله المشتكى والمفزع، وهو المستعان أن يجعلنا من أهل الفجر. ما أجمل الفجر عباد الله، بأن فريضته تجعلنا في ذمة الله، وسنته خير من الدنيا وما فيها، وقراءته مشهود عند الله سبحانه بحضور الملائكة وشهادتهم لمقيم صلاة الفجر، حيث أمر الله بذلك بقوله: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. آمين آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له،
ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، ينادينا الله سبحانه وتعالى بقوله: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. وقال تعالى مخبرا وامرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ الحرمين الشريفين، اللهم زدهما تعظيما وتكريما وتشريفا. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا ولجميع المسلمين والمسلمات أبواب رحمتك. اللهم افتح لنا أبواب المساجد، أبواب الحرمين الشريفين، أبواب المساجد، أبواب الجامعات والمدارس الإسلامية، أبواب الزوايا، أبواب المراكز الدينية من الدعوة والتبليغ. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك يا الله يا رحمن. لا تحرمنا فضلك وجودك. ربنا تقبل هذا البناء الجديد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.